الدوري اللبناني لكرة القدم صار على الجديد، ومن وقتها ولعت الدنيا بلبنان، حماس، إثارة وشغف، وصار لل football طعم تاني. تابعوا أخبار الدوري اللبناني ب Offside مع حسن شرارة كل تنين 5 المساء على الجديد.